بغينا نديرو الكحل في البيض، اش قلتي لي؟ بنتك على راسي وعينيا، دابا ولات تمشي دير تمشي، لا حشومه عليك. انا ماذا بيا زعما ديري داكشي، تعاملي بنتي تعاملي حتى بنتك. راني عاملتها حتى ولاتك دكا وخدات الدبلوم ديالها، وفين غادا مازال؟ ومازال ان شاء الله نقلب لنا على راجل ونتزوجها. كون هاني. صافي الحاج، ما تكعش ليا، قال لي على خاطرك. صافي هاد الهضرة حنا ضحكنا وهضرنا وتناقشنا انا وياك، ولا ما نتناقش معاك الحاج ما نتناقش. واش نقول لك دارني ولا ما دارنيش؟ انا عارف اي عزيزه عليك وبنتك وهي اللي عندك. إيه. كون هاني. صافي اللي درتيها الحاجنا سمينه وعسيله. سمحي لي، اولا قلتي لي العصر، سمحي لي نقول لك زعما هذا مجرد نقاش. صافي. ثانيا الموضوع اللي يكون بيني وبينك على حاجة دراتك انت دوي ليا بنتي نسايها، ما تقلبي لا على راجل لا والو. صافي اتفقنا على هذه؟ صافي. انا غنمشي نصلي العصر. سير الحاج، الله يقبل. والله يسمح يقبل. لك. الله الله يقبل. يقبل الحاج. لقينا نقعدوا نكملوا الصلاة. كون هاني. اي ايه بنتي تخرجي سوقها. بلاتي بلاتي، ها بيا ولا بها بلاتي. ويلي ويلي لا خديتي بقات ليا. ما عمرت باك في الدار؟ الحمد لله راه غادي مزيان، واخا كتبقى تغوات وتجبد لي صداع des fois مع بابا، ولكن ماشي مشكل. وما عندك ما ديري غير صبر، ما حيت باك اختارها هي، ما عندك ما ديري انت. والله كون كان عندي فين نمشي كون مشيت، كان غنبقى جالسة معاهم. واصبري شوية، انا قلت لك انا راه غنجي لداركم حتى انا باش نديك من هذيك الدار، ما تبقايش كاع عايشه هذيك المشاكل كامل. وعلاش ما ديناش من دابا؟ انا راه نصبر معاك، نبدا معاك من ال zéro. بغيت نتهنى الصراحة من داك الدار. وصافي شتك جبت لك الزواج وليتي بغات تلصقي فيا. واصبري شوية، راه باقي ما كملت لا قرايتي لا والو، تسناي نكملوا ونديروا مستقبلنا، ويلا ندبروا على الفلوس باش نديروا الدار وكلشي. بغيتي نجيبك من دابا نسكنك مع امي؟ انت راه شلاه بيا انت. والله انت كتضحكني بعض المرات تتزين. وصافي دابا انا راه قلت لك غير اللي كاين. كي زينب كي غادا معاك في الدار؟ زينب راه ظريفة، واخا هكاك، واخا كنبقاو نتناقروا مرة مرة، ولكن ماشي مشكل. اي خواتات كيتناقروا. وما نكذبش عليك، انا كتبان ليا كطير في الزنقة. ودبر راسها هي وامها، انا مالي. وعندك شي تكوني في حاله. يا كتجدين دابا كتقول لي بحال هكا. صافي يلا نوضي نوضي، يلا نمشيو في حالاتنا، ديما تنقري عليا. يلا. لا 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 ياي. لا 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 يو غبتي عليا هادي سيمانة، ماشي normal وشنو اللي مخبي وليت زعفان. ما بغاتش تفوتني وما بغاتش تفوت ليا حوايجي. هذيك حيتي ما عرفتش فين هي. ايه هذيك، واش انت ما غاديش تفوتيني؟ شوفي هذا يلاه جبتو من المصلوح لقيتك لابساه، واش انت مصديه؟ اولا علاش كترفعي ليا صوتك؟ رفع لك صوتي هذا علاش نقربها ليه؟ انا كبر منك، احترمي. وعلاش لابسه ليا بوليرو ديالي؟ علاش لابسه ليا manteau ديالي؟ لابسه ليا كاع حوايجي كتلبسيهم ليا، واش ما قداتكش ماما جيتي ليا حتى انا؟ قصر قصر. لا ما جالسة. هبطي كواريك، هبطي كواريك الارض. وعلاش كتلبسي ليا حوايجي؟ واش ما بغيتيش تفوتيني؟ ما نفكركش نهار جيتي عطيتك هذا، كان ديالي في الاصل، انا اللي عطيته ليك. كان ديالك، دابا ما بقى حتى حاجة ديالك، راه بزاف هادشي، راه عيقتي. كيفاش راه حنا بحال الخواتات، اي حاجة خصنا نتبادلوها مع بعضياتنا. شنو انا كتهزي لي حوايجي كنقول لك شي حاجة؟ شوفي لالا، انا ما يشرفنيش نكون اختك، انا ماشي اختك، ماشي اختك انا. فوتيني، فوتي لي حوايجي، فهمتي؟ ما كتصلحيهمش ليا، ما كديري ليا ليهم والو. اخر مرة تقربي لي الحوايجي، سالينا. انا قلتها لك الهضرة ما غتعاود جوج مرات. خبري عليا. حيدي. خبري عليا. خرجت هاد المرة. خبري عليا. تتبقاي في الدار كتفقصيني. سير خوتي ديري شي حاجة. سير، فوق. سير. ماما. خلاو الجلا. لا لا فقصتني. ولي شنو فيها؟ لا هزت ليها حوايجي ولا هزت لي حوايجي، كتهز ليا الحرام ديال الحوايج ما كنقول لها والو. بس ماما لا. بالك باك في الخبز، حنا ناكلو حرفي. ايوا ولا عطينا وجهك بنتي، عيقتي كاع. بركي بركي كولي كولي. وناري يا ماما ما كاين صواب، انت قطعت الخبز قطع علينا كاملين، اش فيها مالك؟ ولا قطعتي غير لعمي؟ قطع علينا كاملين، فين الاحترام؟ معليش ترى وقت الغداء، وقت الغداء ما خصنيش يكون الخصام. معليش خلينا نتقوتوا. الله يهديكم. يلا بسم الله. لا حول ولا قوة الا بالله. كولوا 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 بصحة، كول الحاج كول. بقات شهية. لا غير كول، قال لك مبقات شهية. الطاجين ديالك ها هو، ها هو. كول الحاج. وانتي بعدا قولي لي، ما باغا تخدمي، ما باغا تخرجي تقلبي على راسك، ما باغا تدخلي راسك شي فلوس، بقاو حنا نصرفوا عليك. قريتي برتي اش بغيتي؟ خاصك تخدمي، راه بديتي كتكبري اختي، ما بزاف هادشي. انا اللي واخده الدبلوم ديالي وباقي خاصني ندير les stages، بس باقي خاصني ندير بزاف د الحوايج. كيفاش بغيتوني نخدم؟ واصلا راه بابا راه عنده باش يهزني انا وياكم. لا اختي سمحي لي، باباك هضري على راسك، تهضريش على باباك، سيري هزي راسك. انت اللي خاصك تدخلي الفلوس، تجيبي تتيا خضرة وتجيبي اللحم وتجيبي ما تاكلي، حنا نبقاو نصرفوا عليكم. ولا سيري قلبي على شي راجل تزوجي. شوية الاحترام، انا ماشي الحاج خليني داوي الحاج صافي. اختي الا بغيتي صبرت. تزوجي شي حد زوجي بنت كيلو ولا انا بعدي مني. شوفي واش انا قدك؟ كتبقاي ديما تقارني راسك بيا، انا ماشي قدك. بنتي باقا صغيرة عليك اه؟ وقبيله وانت مضاربة معاها في البيت، هادو حوايجي دي حوايج، اش من حوايج عندك تيا؟ ايوا ويلي على حوايج، راه حوايج بنتي شارياهم لها. نسيتي ديك النهار فاش بغات تقديت لها الحوايج اللي خاصينها؟ الحوايج اللي كان شاريهم ليها انتيا راه من فلوس بابا شارياهم. وهنيونا واه الاحترام لا والو. بابا شوفي شنو كتقول. يا ويلي راه دار بنتي هادي، حوايج بنتي واللي شريتها حوايج با، تقول لي فلوس با. ويلي كان باك دابا راجلي، ويلي فلوس با. اش كتقولي؟ كيفاش كان باك؟ راه بابا واش تسمعتي؟ راجلي راجلي، تقولي حتى كلمة راجلي هو يقدر يدوي، دوي حتى تيا. ماك ما عجبكش الحال؟ انا ما عجبنيش الحال. والما خاص تخرجي فيها عينيك. اللي بغيتي ديريها. خاص تخرجي فيها عينيك. صافي لا حول ولا راه ما والدانيش باش تخرجي فيها حاج. عينيك. تقولي باش بديت انتيا. فرقي كلي لي على بنتي بحال هكا. بالك. كولي بنتي كولي، لا ردي عليك، كولي كولي. كولي كتعرفي فيها بفلوس با. تاكل بنتي هذيك، قولي لي. انت واحد المسمومه عمر ربي ما غيسهل عليك. ايا سيري تاتي راه غيسهل عليك على السم اللي فيك، الدريه صغيرة كتحقري عليها، ويلي مزيناتك. ونخلي بنتي واش كنتيا انت واش كتاف تقادو كتاف ها واش تتلاجي معايا وعلى الماكلة؟ نتلاج معاك حيت انت ما فيكش الخير. تبارك الله، اسمع الحال. ولا نسيتي راه نقول لك انا عارفه كيفاش دخلك بابا انت وبنتك كيفاش كنتي. عندها الحق. ايوا كيفاش كنا؟ ماشي كتقولي كنتي كيفاش كنتي هكا نص بلاصة ما كتعرفي حتى تدوي. نوضي تقعدي نوضي، كيفاش اش كتقولي هادي؟ واش هداك؟ مالها جابتنا بالحوايج، جابتنا بالضروف. يلا مالي دوي معايا، انا اللي قدي قدك، هذيك راه باقا صغيرة عليك، تقدي تولديها، جي باغا تدوي لي على بنتي، زعما راسك صغيرة هي الشارفه الاخرى. ما عرفتش واش انا ولا انتيا. هي شارفه بزاف عليك، عشرة وعينيك ويلي داك شارفه. الشعر الشيب اللي فكرة مدرقه. انا لا شيب وتزوجت وولدت وعاود تزوجت ونعاود نتزوج. هادشي بزاف، انا عييت من هادشي. هادي الوصية ديال المرحومة اللي قالت لك بابا، هادشي قالت لك تهلا في ايه وشحال من حاجة. دابا كتخلي وحده يلا جات البارح ديرني جفاف اللي داز يمشي يمسح لي فيه رجليه. ياك بابا هادشي اللي ساهل عندك. انا عييت من هادشي، غنمشي بحالي بزاف هادشي والله حتى بزاف. شنو هو طيحين هذوك الدموع التماسيح؟ ويلي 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 بقات فيك الحاج. راه دميعة التماسيح هذوك. انت مالكي اشنو؟ صافي عافاك بركة من الهضرة، انا هادشي الدار انا غنخويك. يلا ربحي توصلي. بها انت وبنتك. يلا توصلي. اجي بنتي انا. اجي ريح الحاجة اللي غنوض عندها، انا اللي غنعرف ليها، انا اللي غنروح نمشي نشوف اش غندير. زايدة زاد الغدا كاع السم هذا ماشي الغدا. كل عمك. ما باكاش بنتي على صحتكم. بركي بنيتي بركي بركي بركي، باك تخليه بوحدو، تخلي باك بوحدو. ها سيري بحالك، سيري بحالك يا مرة. سيري بحالك. سيري بحالك، خليني في داري، سيري بحالك. وشوفي سيري. حطي عليه ايدك، اقسم بالله العلي العظيم وقري على هضرتي. اييه. وغتقولي قالت معايا حتى غتجيك شي مصيبة عمرها ما طاحت عليك وعمرك ما توقعتي غطيح عليك، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ حيدك الله عليا. يعاون، ما تخوشيش عليا، ما تخوشيش والله حتى نعيط لك. كنا كان باك في الدار. هي هي البرهوشه ننزلك نهبطك نهبطك ياكي. يلا زيدي حطي عليا، زيدي زيدي من الباب قاعدي. هاي هاي هاي. فين هو تعطل عليا داك راه هو غيوقف معايا، راه ما غاديش ينسى العشاء. السلام عليكم. جيتي؟ فين مالك؟ عيط عليا مزرباني، بغيتك مالك شيك لاباس؟ واه بغيت في واحد الموضوع مهم الصراحة. شنو هو هذا الموضوع؟ واش كهزه الصاك غدا الحمام ولا فين غادي؟ oui لا غدا الحمام، انا راه جريت عليا مرت با. كيفاش جرات عليك مرت باك؟ وعلاش هادشي؟ انت عارف المشاكل اللي بيني وما بين مرت با، ودابا انا ما عندي حتى شي حد من غيرك اللي يوقف معايا، وقف معايا وداني لشي بلاصة. نديك لشي بلاصة؟ انت ما هزيت راسي انايا، انت والديك وما لقاوش فيك الخير لا حكم الزنقة، عا باش نشوف فيك انايا. انا 20 درهم هي الاخرى ما عنديش في جيبي. انا راه قرايتي باقي ما كملتهاش، انت بقيتي كدوري فيا في الزناقه وكدوري فيا في la fac، انت شاده ديبلوم ديالك وانا مخلياني بحال شي دابا شنو بيت. غادي تخليني في الزنقة؟ شنو ندير بك انايا؟ سيري قلبي على راسك في كنت اخر. وسير اختي، سير سير سير. الوحيد اللي كنت ظانا فيه الخير خلاني ومشى. يا ربي على حياة كي دايرة، ما فيه الحق. اليوم غدارة شغلة بالي وخليتي الأمارة، كليتي مالي ودبرت النوارة. ما عرفتش غندير دابا. الصراحة ملي ما كايناش المرتبة انا فرحانه، واخا مشرده بحال هكا وما عندي فين نمشي، ما يدير شي تاويل، ربي كبير. ما عرفت مالو زاري ديما ضدي وماشي معايا، كيحسب لي حياتي غدا مزيانة، لكن كلشي كيمشي في النهاية. لي حياتي غدا مزيانة، لكن كلشي كيمشي في النهاية. ما كاين لا حباب ولا صحاب اللي عليهم تحط الراس، ودموعي تواسي خدي وجراحي مع المدة تبرا. يا وغير خلوني انا ليكم ما نصلح، قلبي دغيا يحنو النية في زماننا ما تصلح، حتى اللي بغيتو يما مشى وخلاني. يا ربي شنو غندير دابا وانا ما عندي حتى شي حد من غير بابا؟ واش غندير؟ ما عندي حتى جديد. دابا انا جات عندي جريت عليها، الحل الوحيد اللي عندي باش نتهنى منها بمرة نبلوكيها، وهذا مسمار وطرقناه. يا ربي جاوبني. ما عرفت مالو. اويلي هذا بلوكاني وقيله. اويلي اويلي اويلي، اش غندير دابا يا ربي؟ هو اللي كنت ظانا فيه الخير غادي يعاونني، شنو خلاني دابا؟ يا ربي شنو غندير؟ انا ما نبكيش، صافي غنشوف شي واحد اخر عطاني تليفونو ونحافظ نمرتو نعيط ليه، خاصو ضروري يجاوبني، راه ما عندي حتى شي حد من غيره. وصاحبي انا قريب لك، قريب لك أصاحبي. شنو الكار؟ عرفتو، يلا انا جاي عندك دابا، يلا. اليوم غدارة شغلة بالي وخليتي الأمارة، كليتي مالي. بغيت نطلب منك واحد الطلب الا كان ممكن. مرحبا اختي، شنو الخاطر باش نعاونك؟ بغيت التليفون ديالك نعيط لك واحد الدقيقة. ودابا تهنينا، جو زوين هذا. خصنا هذيك خيتي اللي عطاتها النمرة صوني ليا باش يلا نتلاقى معاها حتى هي. غتكون هي هادي اللي كتعيط ليا دابا. الو، هادي انت عاوتاني؟ انت يلا تهنيت منك، اش بغيتي مازال؟ انت سيري بحالاتك بعدي مني. واش بلوكيتك في النمرة الاولى وتم عيط ليا بهاد النمرة؟ وسيري من قاع عندي ما ندير بك انا، سيري بعدي منها، نقطع عليك دابا وغنبلوكي هاد النمرة. تفو على كمامك، كثرتو بزاف عصاب. الو الو، ولا قطع عليا عاوتاني. يا ربي اش غندير؟ هذا خويا شكرا. شي واش كاين شي؟ لا ما كاينش شي مشكل، صافي كاين باش نعاونك؟ لا خويا صافي عاونتيني، شكرا. يكون ما عندكش باش تقطعي شي لا خويا حاجة. صافي شكرا، بسلامه. انا بغيت ندير اللي عليا، تستخفهمني بشي حاجة غلط، نمشي نشوف ال commande يصدق الكار غادي ليا لشي وجده بحال هذيك النهار. يا ماما تهنيت اختي، تهنيت تهنيت يا ماما، هنيتيني منها وحق الله. اوف الحمد لله، دابا وليت النعاس مرتاحة في بيتي بخير الحمد لله. شتي يا بناتي تهنينا منها، قلت لك غندير لها plan، قالت لها ال plan باش تتعلم هاد المرة تعرف مع من تعامل، رانا مرت باها كما كيقولوا. هو اللي بقات تقلب عليها، بقات دور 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 دور، ما بغات تقيلني، ما بغات تقيل لي حوايجي، ما ولا تقول لك انا دياولي، انا اللي شارياهم، انا فلوس با فلوس با، علقت عليا بزاف. ويلي صافي اختي. صافي يا بنتي، شتي ليا مع راسك وتهناي. ونعسي في البيت وارتاحي وتفرشخي ليا مع راسك. الدار ديالنا كانت متقله علينا ومعمره راسنا وصدعانا. ايه هزها يا حصحايا داك الشرف راه ناعسه بين ودي سمعنا. صافي حيدي دابا نوض نوجد لينيت بحال كاس ساعتين وارتاحي ليا مع راسك بنتي ودي ماما قداش. انا غنوض حتى التليفون يتشارج. يلا خليتك على خير، سيري انا نمشي شوية نخرج عند صحاباتي. نوض نعمر براد ساعتين داك خاينه تاعو. مشاكل مع هاد خيتي والله. شي الحل اللي غندير دابا هو غنصوني ليها ونقي لها ودنها مزيان باش ما عمرها ما تبقى تعيط ليا وغنبلوكيها. شي صوني عليا ليلى. سمعي ما تقولي والو، انا ما بقيتش باغيك، واخر مرة تبقاي تعيطي ليا وانت كون كان فيك الخير ما غيجريوش عليك والديك. وهذيك زينب اللي كتقولي لي انت كتخرج وكدور وهادي راه بحالك بحالها. اسيري بحالاتك ما تبقايش تعرفي هاد النمرة وغنبلوكيك. مرة اخرى غتعيطي ليا بنمره اخرى غنسبك مزيان، فهمتي هاد الهضرة؟ وسيري بحالاتك دابا، تفوه عليك. يلا سيري دابا، سيري بحالاتك، واخر مرة تبقاي تعيطي ليا على كمامر كي داير. هادشي كامل طالع للدريه وهذاك يعايرو. والله الا فهمت القصة ديالها. نمشي عند دابا المحطة نشوف شنو هو واقع. دابا غنمشي عندها. من واحد الدنيا اداته بدلاته يا ونساته بعداته على الحباب من اللي جاي يعوض كاع اللي فاتو. بخير، مالك؟ مالك اخويا؟ صافي عاونتيني كبيرة، بغيتي تشري معايا ما عرفت. سير بعد مني ولا جلع عليك السوقه. والله يا اختي الا ديت ال commande للخدمة وديت كل شيء ورجعت عندك حيت جاتني واحد appel. سير اخويا بعد مني، سير سير، راني عارفه النوع اللي بحالك. اختي راني ملي صونيتي عليها قبيلة راه عيط ليا وبدا كيهضر، انا باقي ما قلت ليه حتى الو ولا السلام عليكم، بقى كيغوت وكيعير وجبد ليا انك كيبان لي انك كنتي علاقة معاه وجاري عليك مرت باك وسمح بك باك. هادشي بغيت نعرفو من عندك. سير سير سير، انت مصيفطك تاج الدين ولا صيفطك ليا باش تهنى مني؟ اختي تاش من تاج الدين؟ انا فين كنعرف هاد تاج الدين ولا كنعرف باك ولا مرت باك؟ انا راه غير دويت معاك وقلت لك اللي كاين، ومادام جاتني l'appel الضمير ديالي قال لي ديك الدريه راه مليوحه في الزنقة واقيلا غتوقع على شي حاجة في هذه المحطة ولا هنا. طلبت الله ما تكونيش ركبتي، وقبيله انا كنقلب عليك لقيتك، بغيتها نعاونك. اخويا سير تعاوني ما نعاونك، سير اخويا. واختي الا بغيتي تبقاي غير هنايا بقاي هنا، انا جيت عندك وضربت المسافة باش نعاونك. بغيتي يلا تمشي تحيدي من هنايا، ما عندك لاش تبقاي هنايا. يلا نمشيو ونشوف لك شي بلاصة تجلسي فيها، بغيتي نديك لشي بلاصة فين عارفاها مرحبا. وباش عرفت نيتك زوينة؟ واش كيبان لك فيها؟ نيتي خايبة؟ ونيتي خايبة راه عطاها الله. انا جيت باش نعاونك ونمشي. صافي اخويا سير تقطع بيا الحبل، ولكن ها انت قلب لي على خدمة ولا شي حاجة والله ونخدم انايا. ويلا في الطريق وعاودي لي شنو وقع لك، وهذيك الساعة راه ما يكون غير الخير. صافي يلا زيد غنشد لك الصاك، كنشد لك. لا اخويا خلي لي صاكي. باين معاك ستي حكم جارين عليك. زيد هادي باك فين تريحي؟ هادي باك الدار. واش بغيتي تبقاي في الزنقة؟ شكون كاين في الدار؟ ما كاين حتى شي واحد في الدار. كيفاش اخويا ما كاين حتى شي واحد في الدار وانت جايبني؟ انا جايبك باش تريحي ونعطيك السوارت وتبقاي تما، حتى الا بغيتي غاجي عندي قدام الباب ديال الموبل ونجيبها لك. ما تدخلش معايا انت ياك اخويا؟ ما ندخلش معاك، انا عطاك تدخلي راسك. صافي. ما بغيتي نفكر الخير انت مشكاكه. زيدي قدامي معاك كسر اخرى. يلا سير. واش داخل؟ فين داخل؟ ارسل. ها هو السير. واش بقى هنايا؟ هاكي سير، كانت شي حاجة عيطي لي. يلا سير. يا سيدتي. لا سير انت الاول. مسكين والله الا هنايا مصوب مقلد، دار زوينة. مسكين عطاني السوارج ومشى. لا الله يعمرها. صراحة ياسين، خرجتيني من واحد الازمة اللي عمرني ما كنت كنتصور شي واحد براني عليا غادي يخرجني منها. زعما والله الا شكرا بزاف يا ياسين. لا لا، ما تقوليش بحال ما هكاك. اي واحد كان غيتلاقى معاك اولا غيطيح في ال situation ديالي غادي يوقف معاك وغادي يعاونك. كاينين ولاد الناس مازال. انا الصراحة ياسير بغيت نطلب منك واحد الطلب اخر الا جات على خاطرك. وايه، ما تبقاش تطلبي، غير قولي شنو بغيتي ومرحبا. الصراحة كتصير عليا وشحال من حاجه. المهم انا ما بقيتش بغيت نعذبك مازال. انا بغيتك تقلب لي على شي خدمة هكا على قد الحال، نعطيك ال CV ديالي، قلب لي على خدمة ياسين. بغيتي تضربي تماره وتخدمي، واخا مرحبا، ما طلبتيها الموجود. بغيتي تبقاي مرتاحة مرحبا، ما بغيتيش هاولك خدمة لاله. يلا دابا نمشيو نشوف لك واحد الخدمات اللي عجبتك، شي وحده فيهم خدمي فيها. صافي، يلا سبقيني. يلا بسم الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. ادعوا لي بالرحمه. اصبري صبري، الحمد لله. فرق صعيب ولكن ما عندنا ما نديرو. زيدي يا ربي، ديها في راسك دابا، ديها في راسك. جلسي جلسي تحت، جلسي جلسي. مكتوب الله، مكتوب الله. الصبر الصبر، عندك الحق. اش غديري؟ جيب غير الله يخليك. جيب شي كويس الماء. باين هي سخفانه. الله يرحمها، والله العظيم مسكينه ما عمرها قالت شي كلمة العيب. والله جوج مرات عاد الاسبوع اللي فات كنقولها بنيتي حيدي الشرجم من تما، حيدي حيدي، راه الله يستر وصافي. راه هو ضرب شحال من واحد، شحال من واحد خد بيه الدق. واش غدير؟ هادشي اللي كتب الله عليها مسكينه. انا تكويت في قلبي من جهة بنتي، تكويت الحاج، ولكن نطلبك واحد طليبه وما ترداش في وجهي. نوض قلب على الايه، قلب على بنتي ايه، هي اللي غتعوض ليا بنتي وبنتك. بنتك هذيك راه انا ندمت بزاف ملي ضاعت ليا بنتي، بقات ليا بلاصة ايه حتى هي خاوية. نوض الحاج قلب على بنتك وجيبها باش ما كان في السما في الارض قلب عليها. انا اللي ما غنتسناك تقولها لي، راه ما خليت فين قلبت، والله الا ما خليت فين قلبت، ولكن هذا هو المكتوب. ورغم ذلك راه غندير كثر من جهدي ان شاء الله. ما عندي ما نبقى ندير في الدار، ما نجيبها حتى نجيبها معايا، غندير اللي قسم الله وما يكون على خير ان شاء الله. يا ربي يا بسم الله. جيتي ليا شوفي الوجوه في الاول كيف تبان، حاجة اللي ما دير لا حساب، كون متاكد غتعيشك في العذاب. راني عييت يا دنيا وعليهم انا ما قدي، نزيد نصبر عييت ونفكر اش غندير انا، حتى من حياتي ما بقات كتهمني. وراني عييت يا دنيا وعليهم انا ما قدي، نزيد نصبر عييت ونفكر اش غندير انا، حتى من حياتي ما بقات كتهمني. هيا لاباس؟ كلشي مزيان؟ كي غادا الامور؟ الحمد لله بخير. مزيان؟ كنتحرك شوية؟ اه مزيانه. انا نعطيك الفلوس اللي سولتني الاولى. واخا. وراه صيفط لك حتى واحد التصاور في واتساب ديال السلعة. راه وصلوني. صافي هذاك الشيء تقدر الناس كيسولوني. صافي هادشي اللي خاصك. صافي داك الشيء. ايوا انا غنمشي دابا نجيبهم لك، السلعة موجودة. صافي يلا تسني واحد الساعة. ياسين. ها. هذاك بغيت واحد الموضوع اخر. مرحبا، ياك ما باغي فلوس؟ لا ما بغيتش فلوس. خاصك شي حاجة خذيها. لا لا ما بغيتش فلوس والله. وشنو هو الموضوع اللي باغاني فيه؟ توحشت بابا وتوحشت الدار، توحشت زينب وتوحشت مرت با، واخا كنت كدير ليا داكشي كامل. ما كاينش مشكل، انا غنمشي نجيب غير السلعة ونصيفطها ليك، ومن نصيفط لك السلعة مع الدري غنمشي نشوف الجردة اللي نعتي ليا وراه التصوير راه عندي، وديك الساعة غنمشي نشوفو الا كان راه غنهضر معاه وان شاء الله يكون خير. صافي شكرا يا ياسين، الله يخطيك. ايوا دابا انا مشيت. صافي. ما نضيعوش الوقت ياك. الصراحة ياسين كيدير معايا مزيان، خير وسابق الصراحة. يا بعدا جبتيني بالزربه عليا، زيد نوض نوض جيبني من الجرده وغتوريني بنتي ايه. فين هاد بنتي ايه؟ بنتك ايه ماشي غنديك ليها دابا باش تشوفها، انا بغيت نتشاور معاك. وبنتك ايه في الحفظ الصور، بنتك ايه في امان الله. غير انا بغيت نسولك نتايا كي غادا الامور في الدار، واش كلشي مزيان، باش ديك الساعة عاد غنديك عند بنتك. انا مشتاق لبنتي، كلشي مزيان الحمد لله. ايوا انا باش غادي نعرف مشتاق لبنتك وبنتك خليتها مشات خرجت من قدام عيني، خرجت للزنقه. والماضي فات يا ولدي، الماضي فات، عاد كمل الاجر ديالك، هادشي اللي خصك دير. نقول لك يا وليدي، واش بنتي في شي مكان امين يا وليدي؟ بنتك في مكان امن وجالسه بوحدها واكله شاربه خدامه على راسها، كل شيء بخير وعلى خير. غير هي حاجة وحده، عطيني واحد يومين بين ما نهضر معاها ونقاد مع الامور، وان شاء الله راه غنجيبها لك الباب الدار. نتلاقاو ولدي. غنجي عندك حتى الباب الدار، غتكون معايا هي وغدينا للدار. الله يرضى عليك. صافي؟ كمل الاجر ديالك أوليدي. ايوا ان شاء الله ما يكون مشتاق ليها. صافي ما يكون الخير ان الله شاء الله. يلا يسلمك دابا أوليدي. نوصلك فين كنتي، يلا. الله يرضى عليك وليدي. الله ولد الناس. شكون؟ شكون؟ هاني جاي. شكون؟ شكون بنتي آية؟ الله على نهار هذا بنيتي، مرحبا مرحبا مرحبا. شكرا. زيد تفضلوا. الله الله، نهار كبير هذا، نهار كبير، نهار كبير هذا. يا سيدي بنيتي، الله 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 على نهار بنيتي، على سلامتك بنيتي. والله الا دوزنا واحد المدة ما تصوريش، وانت وليدي كنشكرك. مرحبا مرحبا. وعدتيني وفيتي الوعد ديالك، ما عمرني نسى الجميل ديالك. انا تلاقيت معاه وقلت لك غنجيب لك بنتك، غنجيب لك بنتك، الله. ولكن داكشي اللي عاودت الله. لي عليه راه شوية قاصح عليها وصعيب عليها الحال وهي مازال صغيرة. بلاتي انا واخا هكاك بابا راه الحال ما عجبنيش. علاش؟ راه بقى فيا الحال هذاك الشيء اللي درتو ليا، وانت ما قدرتيش تتبعني ولا تعيط ليا في التليفون ولا تنوض وتقلب عليا، انت عارفين فين فهمت كنكون بنتي، بزاف. سمحي لي، غلطت انا، غلطت بنيتي. كنتمنى بقيتي تسمح سامحك بنيتي. مرتك. واخا بنيتي. وقعد لي شنو وقع، فين هي المدام ديالك اللي الله سمحتي؟ يسر الله يسر، ما فيه ما يتقال. عاود لي شنو وقع، ما عرفتش شنو وقع. واش ما فيه ما يتعاود وليدي. بنتها زين كانت كتشارجي في ال portable، الله يسر، عييت ما نصحها عليه، عييت ضرب لها الوجه. صافي داموا الامل امل، دينا للسبيطار، ماتت مسكينه. ولا لا مريم راه بقات بالفقيس الفقيسه شاده الفراش تاعي. اويلي بابا، اويلي على اختي زينب ماتت مسكينه، وخالتي مريم حتى هي مريضه، ناري على مصيبة. وانت كي غادي مع هادشي يا بابا؟ ايوا الجماعة ما كرهتش نمشيو نشوفوا السيدة دابا كانت عيانه، نمشيو نشوفوها. واخا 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 صافي. هيا جات. ها هي نيت، زيدي زيدي زيدي. آية بلاتي بلاتي بلاتي. هاني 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 هاني. والله بنتي الله توحشتك والله. كتضحكي معايا ياك؟ لا بنتي وهي راك عزيزة عليا، الله مشات ليا بنتي زينب وانتي يا بنتي وانتي يا كبيتي. عافاك بنتي، سمحي ليا سمحي ليا، انا غلطت، سمحي لي، انا مزاوقه في رحمه ميمتك، انا مزاوقه فيك، سمحي ليا. راه بنتي ماتت وبقيت وحدانية وباك وحداني، وانتي يا بنتي وبنتو انتي اللي بقيتي لينا، ما تخلاش علينا. عافاك بنتي. ماشي مشكل ماشي مشكل، الا ما نصاوبش. الانسان كيغلط، الانسان ويا بنتي شوفي، قلت لي قلب عليها في السماء في الارض جيبها ليا. والله بنتي باش نطلب معاك السماحة، نقدر نموت الحياة دي، نموت ولا شي حاجة. شوفي بنتي صغيرة وماتت ليا، بنتي ماتت ليا وخلاتني ماشي مشكل، بركة في راسك بركة في راسك، ماشي مشكل، انا مسامحك والله. صافي بنتي صافي، سمحي لي سمحي لي سمحي لي الحاج، صافي سمحي لي الحاج، الحمد لله سمحوا لي العار، ديالنا سمحوا لي. مسامح. الحمد لله الحمد لله. شكون هاد السيد؟ شكون هو؟ والحمد لله فاش لحتوني في الزنقة راه لقيت ياسين هزني وكلني وشربني وشرى لي الحوايج وخدمني وشحال من مرحبا حاجة. بك يا ولدي، مرحبا بك والف مرحبا، يرحم دارك هادي. وانا السبب باش جيت كنت تلاقيت مع با حميد، كنت دويت معاه وقلت ليه كون هاني، حيت كنت باغي نجي نيت باغي نخطب، وهي ما عندي من نخطب من عند الاب ديالها والام، لمثابة الام ديالها. احسن بنت في العالم ياك؟ زينة البنات إيوا وبنتي، وانا اللي غنوجد لها عرسه، وانا اللي نوقف معاها وانا وعرفت نتقدى غديري؟ ليها. ملي موافقة موافقة، هضر انا مشيت زغريتها.